هنا مرحلة القرنشة، وهذا الدهن الحر يفرقعون اللحم به والدجاج. وهذا العرض كمل كله قدامكم. اول شيء عندنا ينزل بالطبق التمن الابيض. هذا النوع الثاني، النوع الاحمر. هنا مرحلة القرنشة، الشعرية واللوز والكشمش. متابعينا، وهذه وجبة القوزي، هذا اللحم، وبعدها تنزل عندنا نص دجاجة. احلى شيء عندهم هذا الدهن الحر يفرقعون اللحم به والدجاج. ونختم هسه بالمكسرات. و6 كاسات مرق يتضمن العرض هذه اليابسة. وهذا العرض كمل كله قدامكم ب46,000 دينار، يتكون من قوزي دجاج وقوزي لحم، طبقين كبار تنزل وياها 6 مرق و6 مقبلات و4 لبن مدخن. هذا اللي تشوفوه يكفي لعائلة 4 أشخاص أو أكثر، وحتيجي وياه هدية خصم 20% من ستائر النقاش. هذا العرض تجون تطلبوه وتقعدون بمطعم سومري. وهذا العرض الثاني، طبق قوزي دجاج ولحم و3 مرق و3 مقبلات واللبن ب25,000.